السلام عليكم. آه معكم طارق حجوز الصباغ، اللي ما بيعرفنا أو اللي عم يتابعنا أول مرة. اليوم موضوعنا موضوع كالعادة حساس جدا ومحوري جدا، فرح أعطيه اليوم برياحة 15-20 دقيقة بإذن رب العالمين. الموضوع اليوم بدور حول 3 كلمات رح نفصل. بالمناسبة كنت بهالسيرة بحوار بين صديق إلي ووالدتي وأختي. فقالوا لي طارق وأختي ببعث لك التحية واحترام. لا، قالت لي طارق لازم تعمل على هالموضوع حلقة، وأنا كنت حاطط ببالي بشكل عام إنه بالفعل موضوع جدا حساس. الموضوع هو 3 كلمات مثل ما قلنا: الخضوع، التسلط، فالجبر. الخضوع، التسلط، فالجبر. عادة خفية تحكم علاقاتنا بشكل عام كبشر، لكن تتفاوت النسبة بتفاوت الوعي. كل ما زاد نسبة الوعي كل ما قل الخضوع، قل التسلط، فبالتالي قل الجبر. صارت الحياة سلسة أكثر وحقيقية أكثر، ممتعة أكثر، صادقة أكثر. وهذا مو شيء خيال عم نحكي أو كلام، لا، هذا حقيقة، لكن بدها وعي وبدها شوية إدراك، ونقعد مع بعض شوي بهدوء نتأمل. الأدوار مع اختلافها، الأدوار الإنسان اللي بيلعبها: أب، أم، أخ، أخت، صديق، صديقة، زوج، زوجة، رئيس بمرؤوسه، مع اختلاف الأدوار. لما بيكون حاكم العلاقة هالثلاثي السلبي المدمر للحياة الحقيقية، بصير كله مسكاته في يصير كذب وخوف، خضوع، تسلط. تخيلوا معي: خضوع، تسلط، جبر. تخيلوا العلاقة كيف بتكون. تخيلوا إذا كان مثلا في بدال هالخضوع والتسلط والجبر صدق وأمانة وحب وإخلاص. تخيلوا بقى هذا شلون بتكون هذا الفيلم وهذا الفيلم. وهذا هو الفيلم لحياتنا نحن. نحن بفيلم مع زلم بس لأننا ما لنا حاسين. والفيلم كل فيلم بيقوله نهاية. كل فيلم مثل ما بدنا بنعرف له نهاية. كل شيء له نهاية. الخضوع، التسلط، فالجبر. هاي الأدوار اللي هلأ ذكرتها لما نحن كأب كأم ككل اللي حكيناه باسم الحب، باسم الخوف على الآخر، على الطفل أو على الزوجة أو بحسم إنه أنا المنصب، أنا القائد، أنا الأستاذ، أنا الدكتور، أنا الكذا. لما بتفرض رأيك على الآخر بدون نقاش بتخليه يخضع. هي أول دائرة، بتخليه يخضع بس لأنك أنت أقوى منه. بهي اللحظة عرف إنك عم تخلق حاجز بينك وبين الآخر، بدل ما نتواصل حقيقة تكون عم تخلق حاجز، بأنه عم تخلي اللي قدامك يخضع. فالطفل بهالحالة بيفهم إنه الخضوع حب واجب. لما بتبلش نربي الأطفال إنك أنت لازم تكون خاضع وهذا واجب،
وطني، أخلاقي، عائلي، اجتماعي، أبوي، أسري، أم، عمي، خالد، خاضع. محت الشخصية. الشخصية رب العالمين كرمها، نحن عم نهينا من هالبداية البسيطة، من هو شكله طفل، عم ولد عم يصير اسكت، لا تعمل، لا تساوي، لا تنط، عود. ولما بيكبر عملنا لك، ساوينا لك، هذا جايين التسلط، ساوي التمنين، عملت لك، فنيت حيالي، فنيت حياتي، مشانكن اجينا، مشانكن عملنا، مشانك انا ما عملت، عم تحملوا للولد مشاكل وشغلات هي مشكلتكم. ما هو قالكن جيبوني؟ ما على علمي في ولد قال لأهله جيبوني. ليش عم تحملوا كل شيء ما قدرتوا عم تحلوه بسيكولوجيا ونفسيا، عم تحملوه للطفل؟ بوعي أم من عدمه؟ أغلب الحياة من عدمه، لأنه هذا صار فيه براسنا ركب بروجرام. شلون نعمل بروجرام الكمبيوتر وننزل شو اسمه، هيك بدكم تشوفوا العقل البشري. وعلى امتداد العصور تغير هذا البروجرام، بدنا نصل للنص. خير الأمور دائما أوسطها. هذا النهاية المفروض الواحد يقدر يفهم، يكون متوازن بهالحياة. لا يمين لا يسار، لا قاسي لا طري، لا عصبي لا جدا هادئ وما في بوقت اللازم ينحكى، ما في حكي ضاد، ما بيمشي الحال. بده يكون في توازن، توازن حقيقي لتتضح الصورة، البوصلة بتتضح بالتوازن. ورب العالمين حكى بالميزان كله، كل شيء جرعناه كله بالميزان، كله صح ولا لا؟ بس نحن ما بنقدر حتى القرآن قوانين لازم نقدر نستوعبها. اللي بيقدر يقرا بهدوء، وبدل ما نختم شو اسمه نقرا ونفهم ونطبق على حياتنا. شو عم نطبق؟ هل عم نطبقه ولا بس عم نردد؟ بس عم نردد. علمنا الطفل انه يكون خاضع. كيف هلا كمجتمعات عم نقول فجأة بدنا نكون احرار؟ ما نحن من وقت ما الطفل يمكن الانظمه وش اسمه انعكاس، لانه انتم خليتوا الانظمه اول انتم خليتوا بعض بين بعضكم تعملوا هالشيء، فاي شيء بيجي فوقكم رح يستغل هذا الشيء مين ما كان وين ما كان. وهذا على فكره موجود بالعالم كله بشكل مختلف، لكن كل الانظمه كل الشعوب مستعبده بشكل او اخر. واللي بيفتح تمه، خلينا نحكي واقع، في هوامش للحريه طبعا، ولا في مقارنه طبعا، لكن عم بحكي بشيء اعمق. انا الحريه الحقيقيه، حريه الذات، حريه الكيان، ان اكون حاسس حالي بامان. مو لازم امسح شخصيتي لحتى قد حدا يكون، او انا اكون لحق امسح شخصيه حدا. ليش؟ شو هالفكر؟ يا انا يا لا اكون. وهذا على بالعيله مبلشه. لا نقول نعمم دغري على السياسيين ونحط الحق على الاخر، حق علينا. كما تعملون يولى عليكم. نحن هيك عم نعمل بالعيله، هيك عم نعمل ببعضنا. شايفين التسلط؟ ليكم هلا جايين على الموضوع الخضوع، التسلط فالفجر جايين هلا بخلينا بالتسلط. لما يبلش ان الطفل يحس انه انا لما بدي اكبر لازم اكون متسلط لحتى اقدر افرض شخصيتي، هذا شيء خطير. وهكذا تستمر الامور وتتدحرج وتتطور وتتمدد. وكذلك الوعي، اذا قدرنا نعرف نركب التركيبه ونشوف هالكلام ونناقشه بوعي ونحس بذواتنا، واقعنا بيتغير كليا وعن تجربة. في
قعدنا جلسات مع أهالينا ومع والدتي ومع طلاب ومع أساتذة ومع زملاء قبل، حكينا بالعمق بكتير تفاصيل مع هولنديين، مع أحزاب سياسية. بدنا نفهم، بدنا نبلش نقرأ، بدنا نتعلم، ما نضل بهالغوغائية اللي براسنا. وأنا عم بحكي بيهمني العائلة، أنا ببلش دائما من عين نواة الإنسان فالعائلة. بتزبط نواة الإنسان، بتحترمه ككيان، بتزبط العائلة، بتحبوا بعض حقيقة، مو هذا كذب. بحبك وبتحبني، ايه أهلين بحبك وبتحبني، وين الفعل؟ ما في فعل. طيب اللي بيقول شيء وبيفعل شيء، شو هاد؟ شو اسمه؟ أنا ما حقول. بيقولوا لي أحيانا إنك مباشر لأنه حقيقة لازم نسمع هالكلام. أنا ما مع احترامي للجميع ما لي طالع لحتى قلت أول فيديو، ما لي طالع لحتى جمع مشاهدين. ما بيهمني اللي بالفعل محتاج وشايف إنه في شيء لازم بقى كواعيين كناضجين بعد كل اللي صار وكل الأثمان اللي دفعناها كلها، لازم نتعلم شيء ولو منكون. يعني اللي ما بيتعلم بيكون هلا هو غرقان بهالحياة، وهذا اختياره ويحترم. ما لازم نهاجم. اتركوا كل انسان يعيش التجربة. ممكن اخر الشيء قبل ما يحترق او يوصل للحظة انه بالفعل شاف اللي شافه يلف ويرجع. بس اتركوا الناس تعيش، لا تحكموا على بعض. اتركوا كل واحد يعيش، واحترموا الذات اللي الله كرمها. ما الموضوع مو صعب، الموضوع سهل، بس بده تطبيق وبده نظر للذات. فالخضوع تسلط في الجبر. لما أنا بضل خاضع وماسح شخصيتي لمرتي، لأبي، لستي، لجدي، وبلا حق، لأنه المنصب. لما أنا بسمح بهالشي، أنا بضل عم بتألم وبضل عم كرر هالشي على اللي أضعف مني. أما لما بوقف مع ذاتي وبقول ليش ما أنا بدي الناس تحترمني وأنا أحترم الناس، شيء معادلة بسيطة جدا. إذا بحكي مع بنت أختي شام، بعتقد لأنهم لساتهم أطفال لسه ما تشوهوا. اللي بيموت الطفل اللي بداخله بيكون كتير خسر إنسانيته. منكبر شيء شو اسمه، لكن في شيء الفطرة الإنسانية هي ماتت بقلوب كتير ناس وعالم بهالزمن. الله يهدي الجميع. لكن برجع بقول إنه هدفي اللي بالفعل حابب، وأنا كتير سعيد بيه بإذا كم شخص كانوا من الأهل ومن كتير ناس وعالم قدرت أدخل سعادة أو فرحة بحياتهم أو ورجيهم شيء، أنا بكون جدا سعيد. وما بتهمني لا الآلاف ولا المئات الآلاف من المتابعين اللي ما بالفعل حاسين قديش المرحلة مهمة اللي مارقين فيها. واللي بده ينجى لازم يوقف مع ذاته. أنا دائما بقول الوقفة مع الذات، الوقفة مع الذات. اللي حقوقه، اللي واجبات. ما على علمي محمد عليه الصلاة والسلام أو عائشة ربت أولادهم أو ربوا أطفالهم أو كانوا بمحيطهم على أساس الجبر، أو أنا محمد، أنا رسول الله، اسمعني وإلا اهرب عن وجهي. هل قالها؟ عم دردش معكم. هل قالها؟ قال في ألاحظ الحب. قال في قبيلة من قبائل الأعراب اجت عند محمد عليه الصلاة والسلام، فسألوا محمد عليه الصلاة والسلام، قالوا سألوه أفتقبلون صبيانكم؟ عم يستغرب، أفتقبلون يا محمد صبيانكم؟ قال نعم. قال الأعرابي والله ما نفعل، إنه نحن هذا العمل ما بنعمله.
قام شو قال لهم محمد عليه الصلاة والسلام؟ قال لهم ومالي، شو دخلني أنا إذا الله حرمكم الحب والحنان في قلوبكم، ما اللي حافظوا بالنص إنه شو إذا الله حرمكم الحب والحنان شو أعمل أنا؟ شوفوا قال له بيحبوا بيحطوا بحضنهم، كان محمد يحط الأطفال بحضنهم ويلعبهم وشي اسمه ويمشي معهم وياخذ كل واحد، ما يتعالى، ما يتجبر، ما يتكبر، ما يخلي الناس تخضع، ما في جبر، ما في تسلط. اما نحن عنا وبنقول ليش ما عم مو ليش هيك عايشين باكتئاب وليش هيك جبرنا، ما عم نرحم بعض، الله ما حيرحمنا. الاب والام بيتدخلوا بالاولاد وليش وعي والله يتغلب عليك وجفا وقطيعه، شيء مخيف، شيء حال مخيف، والحق على الكل. لكن انا دائما بشوف انه الاصغر هو الضحيه الاجد، هو الكبير كمان ضحيه واللي قبله ضحيه واللي قبله، لكن ما بدنا نشوف مين الضحيه، بدنا نشوف نوعها انه صار في شيء لازم بقى نستوعبه. ما هي العلاقات تبنى بهالثلاثي المرح؟ العلاقات الحقيقيه عم بحكي انا. الحب الحقيقي بيكون باحترام الكيان الآخر، نتناصح، يا بابا يا حبيبي أنا هيك رأيي، أنت هيك شايف، أنا صار معي بوقت ما هيك وعملت أنا هيك النتيجة كانت، شوف أنت مع معطيات هذا الزمن تبعك شو ممكن يصير. هذا الوعي. يا ماما، يا زوجتي، يا زوجي، هالحكي بهالطريقة تتقرب من القلوب. احترام الآخر، كيان الآخر، نحن بنلغي الآخر، الغيه لحتى تصيد، لحتى تكون بيتك تمام، الغي الآخر. ما حتصير لا حتنبسط بحياتك وحتتحاسب بالآخرة، لأنه رب العالمين ما قال لك اعمل هيك. وهالرعب يلي نحن الرعب مستشري بقلوبنا، عبروا عن حالكم، كونوا حالكم، لا تخافوا من حدا، بس كونوا محترمين وما تعتدوا على حدا، ما تعتدي على حدا، كون شجاع وقول اللي بدك تقوله، وقول انه هي حياتي انا حرفيه شو ما كنت، وفي له ربي يحاسبني. كون شجاع، الله حياتك، لكن ما تعتدي على حدا، واحترم الاخر وحاكيهم بالحسنى، بمحبه، مش بكره وبردة فعل وبغضب. عبر عن ذاتك، عبري عن ذاتك. لا تخلوا بالعقل الباطني كل شيء ما بتقولوه. شيء صار موقف ما، في كتير ناس بتبلع ما بتقدر تقول، هذا السب كونشس بضل بيعبي طاقة سلبية، بتتغير، بتتشوه عندك الحقائق، بتصير بترد بعصبية، بصير كان حق معك بصير حق عليك. أول بأول حدا زعجك، أنت عملت هيك، أنا سمعت قلت لي هيك، ليش هيك قلت؟ شو قصدك؟ أنا بعرف يمكن بدك تنصحني، بس ليش هيك قلتها؟ ليش بهالشكل؟ حاولوا بهالطريقة أول شيء. لقيتوا تجاوب كان بها، ما لقيتوا تجاوب، تسريح بإحسان. تسريح بشو؟ بإحسان. ما بتعمل بنفس عمله، بتصير نفس عم تغلط مثل الشيء نفسه، مثل ما هلا صار عنا ببلادنا. قلت له لا قتلني، سفقني اجرحني لا اجرحك. شو هاد لعبة هالبينج بونج اللي ما كانت تخلص وما حتخلص الا بالوعي، الا لحتى نقيم هدول الخضوع والتسلط والفجر، ونحط بدالهم الحب والاحترام والصدق. وبدك تطبق عمليا. اللي بده يتغير، يلي عم يقول عم يشتكي، يلي عم بيجيني رسائل بالعشرات، وفي عنا كذا، تابعوا الحلقات 5 حلقات 6 حلقات حكيت بالتفصيل على كذا موضوع. بده يكون في وعي عام، هذا اذا ما قدرنا نربطه مع بعض صعب. انا شايف في كتير ناس عم تعمل كتير شغل حلو، بس بستغرب ليش ما بيشبكوا مع بعض. شيوخ دين طالعين مرتبين، ناس عم تفكر، شباب، يوتيوبرز، لانه ما منتاليتي النجاح الجماعي ما موجوده لسه، بس بدنا نبنيها. لانه اذا ما بنت منتاليتي النجاح الجماعي ما بتقدر بالفعل تشبك وتاخذ الوعي بطلعه واحده. هلا شايف الوعي عم يطلع، وهذا جهود فرديه، اما لما بيشبكوا بيطلع الوعي فجاه اكثر. وهي النهضه الحقيقيه، نهضه وعي.
قلت 20 دقيقة بإذن الله، وليك 19 دقيقة و57 ثانية. مشكورين، كان معكم طارق حلوة الصباغ بقناتكم الحياة مدرسة الناس. قلنا بإذن الله لقاء قريب بموضوع آخر حساس. منكم اللي مني إلكم كل تحية. أخوكم طارق، بالتوفيق.